سادة من كان مع الله وكان يلجأ لله فلا يضره ضجيج العالم. يا سادة لو كان العالم بأسره يقف صفا واحدا ليصرخ في أذنك والله معك لضرب على أذنك، لم تسمع منهم همسة ولن تسمع منهم ركزة لأن الله معك. فيا سادة لماذا لا نوجه هذا القلب إلى الله ونعلم أن الله يسمعنا ويسمع أنين قلوبنا، لكن نحتاج أن نعلم أن نؤوي إلى ركن شديد هو الله سبحانه. ولو تأخر العلاج يحب الله أن يسمع صوتك، ربك يحبك. يا رجل أنت أحيانا ابنك تحب أن تسمع أن يقول بابا أو أبي فتحرمه الحلوى حتى تسمعها مرات عديدة، والله يحب أن يسمع صوتك جل وعز ولله المثل الأعلى. يا سادة الأم حينما ينطق ابنها أمي أو ماما في أول كلمة يهتز قلبها وتتغنم وتترنم وتريد ابنها أن يعيدها مرارا وتكرارا، قلبها يرقص فرحا ولله المثل الأعلى. يا سادة يريدنا الله عز وجل شانه قلوبا لا تعلم إلا الله. وإن ضاقت الدنيا هذا القلب قلب أبي أمامة لم يجد منفذا ولا مخرجا إلا أن يذهب للمسجد فاتكأ على جدران المسجد ولا يعلم أن الله يقدر له أن يأتي له محمد صلى الله عليه وسلم، ولا يعلم أن الله يقدر له كلمات هي مفاتيح القدر، هي مفاتيح القدر، فقالها فقضى الله الدين وأزال الهم والغم. إنه الله يا سادة، إنه الله. الله عز وجل أحيانا يبكيك ليضحك، وأحيانا يشقيك ليسعدك، وأحيانا يجعلك تتعثر لتقم وتتعلم، وأحيانا رب العباد يذيقك مرارة الجوع ليعلمك الاقتصاد لنوائب الدهر، وأحيانا الله عز وجل شانه يبتليك بأحب ما فيك وبأحب ما تملك ليرجعك إليه، ليرجعك إليه. يا سادة كونوا مع الله كما يكون الطفل الرضيع في أحضان أبويه أبيه وأمه. ونحن أطفال كنا نسلم أنفسنا لأبينا وأمنا يقلبونا كيفما نشاء، يعلمونا ينظفونا يطعمونا، لا نعلم شيئا عن متاع الدنيا ولا تعبها ولا همها ولا غمها. كونوا هكذا مع الله، سلموا زمام أمركم إلى الله. متى ما سلمتم زمام أمركم إلى الله وأجمعتم أمركم أن الأمر بيد الله يقضي ما يشاء ويحكم ويفصل، هنا ترفع أقلام الخلاف يرفع كل هم يجتاح هذا القلب الضعيف المضغة الذي لا يتحمل شقاء الدنيا. يا سادة لو كان عليك ثقل الجبال هما وثقل الجبال تعبا وثقل الجبال هموما وغموما متى ما اتكأت على الله أزال عنك كل شيء. يا سادة إنه الله. لهذا علينا أن نعلم أن الله عز وجل شانه يبتلي ليعلم ويثقل عليك لتتعلم ويمنعك لتبصر، لكن الجأ إلى الله. اجعل هذا القلب الأنين الموجوع إذا صعد لمنبر الشكوى فقال يا الله قال له الله لبيك لبيك. ما يخيب عبد قال الله له لبيك، لا يخيب عبد قال الله له لبيك. لهذا اجعل الدنيا وراءك، ألقها، واجعل الهموم والغموم تحت قدمك، واجعل الله عز وجل غاية لك إرضاء المولى. يا سادة طالما أنت تتكل على الله لا يضرك كيد الناس ولا الهم ولا الغم ولا الحيل. أعظم حيلة وقعت على وجه الأرض، أعظم حيلة وقعت على وجه الأرض، اسمعها وتمعن. أعظم حيلة وقعت على وجه الأرض واستغربها أهل الأرض أن يحرق الأب ابنه. لا يعقل
أن أنت تنم قرير العين والوالد يخطط لحرقك. تصور أنت تنام وأبوك يجلس في مكتبه يخطط لقتلك وحرقك. حصل مع إبراهيم عليه السلام، ينام قرير العين ووالده يخطط لحرقه، لكن إبراهيم يتكئ على من؟ يسند ظهره لمن؟ لله. نحن يا سادة إذا أردنا نمدح رجل نقول ظهره مسنود، فما ظنك إذا أسند ظهرك لله؟ وضع إبراهيم في المنجنيق وقذف في المنجنيق، والله يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. ذهبت حيلة أبيه، اختفت، وإبراهيم عليه السلام يتكي على من؟ ظهره أسند لمن؟ يا سادة النبي صلى الله عليه وسلم 100 من الإبل أرصدت لمحمد صلى الله عليه وسلم حيا أو ميتا في فناء الصحراء وهو يتجه للمدينة. في الصحراء أنت ترى شجرة عن بعد كذا وكذا فرسخ، تراها شجرة. تصور وقفوا على باب الغار، ومحمد صلى الله عليه وسلم لو نظر أحدهم إلى نعله لأبصرهم، محمد صلى الله عليه وسلم وأبي بكر، لو نظر فقط إلى أسفل نعله. تصور 100 من الإبل ترصد، كل قريش تطمع فتخرج قبائل العرب، محمد صلى الله عليه وسلم يستند على من؟ ظهره لمن؟ أعمى الله أبصارهم، أعمى الله عز وجل شانه أبصارهم. يا سادة حيلة البشر ما هي أمام رب البشر؟ الأسباب بيد الله، يعطي ويمنع، يخفض ويرفع، يرزق ويمنع. هذا الرب لا يسأل عما يفعل سبحانه. فمتى ما نحن كنا فعلا في قلوبنا نقبل على الله، في أوجاعنا نقبل على الله، كما أننا حينما نقف في صلاتنا إياك نعبد وإياك نستعين، تنتهي معها كل الكلام وكل المقال. نحن لعبادة المولى ونستعين في أمور عبادتنا وحياتنا على المولى، فلماذا